ايوه يلا هو في السعير. خالتي ركبي القدام. هلا نركب الرول. غير صحتك. واخا كيما بغيتي. الحمد لله الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. أما ما قلتي ليش واسمه كان بغى الكلب بشير؟ لا غير كانت صيفطاتو عيشة على شي حاجة وقلت لها رحنا خارجين. كي دايرة هاد الحاجة أما؟ إيوا أبو شعيب ما تبحتش كيبون سوان، رد البال راك تسوق زعما. والله يحفظ أما، واه عندك الحق. إيوا كاع ما قلتو ليش فين رحنا غاديين؟ رحنا غادي لتاف وغلتما إن شاء الله. خير وسلام، الله يسمعنا سمع الخير. هادي عيشة، خلي عليا بلا ما نواجب. جاوبيها خالتي جاوبيها، ما فيها والو، رات كل شي حاجة ضرورية. كيما واجبتيني انتي مع الصحمي كنت نصوني عليك. لا ديروا راسكم قاع تعرفوا ربي. الو لالا الزهية، انا عيشة. عيشة واه عرفتك، واه اسمو بغيتي؟ يا لطيف ها بوجور ديالك، حاجة ما تمنعيها، دايرة بحال الكاميرا لكم، حنا قاع ما شفناكش. كنت في الشارجم، زعما الشاش ما يبينش على برا. ملي درتي دوك الشراجم اللي ما يبينوش وانتي حاضية الداخل والخارج، طبيعة الشينة. يا الحسنية راني تشطط عليكم، وها حي، زعما الجار الرحمة. نعرف، ربي يخليك. رحنا خارجين غير هنا لتافو غالتو نوليو. اغي هنا قلت لك لتاف وغالت نعزي وشي ناس ونوليو انتهان. يا مالكي لا اله الا الله، شكون انا نزل يا نعرفهم؟ اغي واحد صاحب واش عايب شي حد عادي يجي له بلا بعد. حنا لو كان قلتوها لي لو كان مشيت معاكم في سبيل الله، راه كاين البلاص واخا ما نعرفوش. ايه واه وما نويناش مره اخرى. ايوا ها شوفي فين راكم واصلين، فين راكم ولا كل حق. اي عيشه رحنا قريب نوصلوا، مالكي انتهانية. امين. شوف انا نزاهية، الله يرحم لك الوالدين، مين تجي جيبي لنا معاك شوية زير وشوية الزعتر من تافو غالت. هي وشي حلو في الله، راهنا غير مكركر هنا في الجبل. الله يديكم على خير. يا لطيف. ما علاش كذبتي عليها ام حشومة؟ ايوا تلاها مع السوق ديالك انت هانية، واسمو قلت. وما لا الله يهديك، راكي كبيرة وراكي تمشي للجامع وتصنتي للدروس. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم، عليه الصلاة والسلام، وإياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وما زال العبد يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. وهاب وشعيب، وكل شيء نعرف له، وزيد بالزيادة كذبت غير كذبة بيضة. أما الكذب ما فيش الألوان، الكذب غير كذب. يا أبو شعيب اعطيني ودنيك، راني ما بغيتش نقولها رانا غاديين التافو غالت ناكلو الشوا. ترشك فينا هانية العين؟ زعما هاد المخلية اللي قدامك غير هتطيح. واش كاين ما نديرو معاكم نحصلو غايا يجدور؟ نخافو عليكم ويه، ما نخافوش عليكم ويه. وزايدون ها نقولو كاع ماشي الحين، هي ما تموجن شو نديو بها الذنوب؟ ها؟ خالتي عادي قولي لها. ومن ناكلو نشويو لها واحد الشوية ونجيبو لها في سبيل الله. لا المؤمنة تاكلي وتفرقي على عباد الله، جبتيهم ضربك لحقاش. ايوا صافي واغلط، ها سكتوا عليا ولا ردوني، ما بغيت والو، تمنوا عليا حاجة ما عندي ما ندير بيها. السلام عليكم، زير لي من سيدي. واخا سيدي، الحاجة وقيلة ما دايراش الحزام. ارجعي نزل نتحزم له، كيفاش هادي ما رانيش محزمه. ارجعي اشف والله الا راه مره كبيره وراك عارف ما عرفتش. راني عارف، ولكن انت اللي خاصك تنبهها. السلام عليكم ما سعادات البوليس. وعليكم السلام. ايوا الحاجه ما درتيش الحزامه. يا ها ولدي راني بحال حناك، واش بغيت تجيفني؟ زعما مين ديرها؟ الطبيب يقول لي يا الحاجه اللي تزير عليك وتجيفك ما ديريهاش. الحاجه الله يهديك، راه حزام السلامه ضروري وكيحميك إلا كانت شي حادثة. لا سعادات البوليسي كاع ما تخافش، راني مكالية بهاد المخلية ديال عروستي، إلا شي حاجة تجي فيها الدقة هي الأول، يانا إن شاء الله ما نقاس ما نباس. إيوا على هاد القبال تهدي، راها جريمة مين كتفكري هكا الحجة.
يا جدور، لا غير قول زعما هي سابقاني، هذا ما كان. هاك حز عندي نخبر لك، لا والات حتى هي ما كانتش دايرها، حتى شافتك عاد سمعت شي حاجه دارت الطرق وقيلة بلعت الحزام، كانت ما دايراتوش ولا لا؟ انا خالتي ما كنتش دايراتو. الشف ما تديرش عليها، راه ما عرفاش واش تتقول عندك. او حقا اكالي صوني للتليفون وما بغيتش نجاوب، وقالت لي والو جاوبي، واه قالت لي راه ما فيها والو. هوا قولي التهادي. لا لا الحجة هادي معليش، وخا هضرتي في التليفون لحقاش ما كنتيش تسوقي. ايه ايه غير اللي يسوق زعما لي. واه ايوا بحال الا كنت نسوق، كل شويه بوش عايب يهرد ويدور عندي وانا نقول له شوف قدامك راك تبقى تقلبنا، واه لو كان ماشي انا كاع ما نوصلش لعندك. ايوا تبارك الله عليك الحجه، راكي قايمه بالواجب. يا عدي بلا ما تشكرني، انا راه عارف القانون، لو كان تشوف ربا كان بوليسي بحالكم هكا مي كان مي كنت عاد انا عاد صغيره نعقل. الله يرحمه مات. وتبارك الله كي سميتو؟ وما نعرف ما نعرفش زعما ليه بدامي كنا صغار مع با يعرف القانون هكا، وكان زعما جاي براسو لغاو له غير با البوليسي. واه ما واسمو درتي كاع لبستي لنا البروسي. ايوا كاع كنتو غالطين، وزايدون قلت غير الحق، ياك غير درك شويه وانت تحدثني ما نكذبش. السلام عليكم أسيدي، مرحبا بكم. وعليكم السلام، جبنا واحد الكيلو ديال الكفتة وواحد الكيلو ديال الكوتليت وواحد الطاجين وواحد البرة ديال أتاي صغير. واخا شي حاجة أخرى؟ أشوف عندكم الخبز ديال الدار، جيب لي واحد الشدق. واخا الحجة. أشوف أراك تشوطهم غير بالسياسة عليهم، وهانية راك تبقى هانية تخليهم يسيلوا بالدم. غير باللاتي غير باللاتي زيلة عقل، صوت عليهم غير بشوية. الناس تبارك الله تخرج وتفوش وإحنا غاملين في الدار، السيف نمرضو ويقيسنا العصاب. أبو شعيب كل مرة جيبنا هنا. واخا ميمتي اللي بغيتيها. الله يشجيك، كل اللي بعدا يعرف يشوي. واه خالتي مخير هاد السيد، دايمًا ياكلوا عنده دارنا. كنتي تجيبي امك هنا؟ لا ماشي معايا، مع اخوتي. خيار ايوا غير قولي قولي، واش تخافي بيا؟ علاش تخاف بك خالتي، راني قلت لك غير الصح. ومنين عرفتي كيجيو هنا؟ نعتولك. واه لو انت غير نعتولك عرفتي، موالفه كيما ندير لابساني لابساني. الله يعيد تفتوتوي تبارك الله. هشام ولدي على سلامتك، فين كنت النهار كامل ما بنت؟ لا ما غي كنت مع شي صحابي، مدة ما شتهم وتلاقيت معهم ومشينا قصرنا في واحد القهوة. ايوا لو كان ضربت لنا غير التليفون باش ما نشطنوش عليك، مقبيلة وانا نسول ميلودا تقول لي ما عرفتش. وهي بعدا كاع صونا تسولت فيا يا ودما. ولدي ما نبغيش ندخل بيناتكم، بصح قول لي واسمو كاين. واسمو نقول لك اما ملي نجيو هي عطيها غير نقير كلمه حلوه. لا غير سايس معاها ولدي، غير سايس حتى تديها ان شاء الله وتوليو مزيانين، حتى هي راها تقنط. لا ما بعدا تبغي دير السبات، واش انا غير هاك المازوج تقول لي ديك الروميه. ها شوف ولدي انا نعرف النساء كي دايرين، غير يديروا السبايب باش يجبدوا الهضره، هي ما غرضهاش بالرومية، هي راه بغات تمشي وتعيش معاك، ومن ركبتت عليها هكا راني عارفة ماشي بخاطرك، بحال اللي ردت لخاطرها بحال اللي غيسايس معاها ولدي، حتى هي يحسن عونها.
وعلاش امي انا ماشي حسن عون اللي راني نضل في الغربه ها، وغي نشد واحد اليومين ولا ثلاث ايام نقطعها بيا ونجي باش نشوفها وهي تنكد عليا، علاش زعما؟ ها ولدي تانت الله يحسن عونك، ماشي راني نرد فيك العيب، بجوج بيكم الله يحسن عوانكم. روح راضي مرتك يا ولدي ونعل الشيطان، وان شاء الله غادي ربي يسخر لكم وتبقى هاد الشيء غير معاوده. دبر راس امه، انا اللي عليا راني نديره، بغات تحمد الله وتشكره راها قاعده، ما بغاتش ما عندي ما ندير لها. لا اله الا محمد رسول الله. ميلو درك عاد فايقه، بغيت نقول لك على قبيله ميلو دا. ما عندك ما تقول له هشام، ديني لدار عمتي. واخا لبسي حوايجك ويلا نوصلك. حليت النشاط فازي على قلبك، ارواح تفرج فينا وما تندم. شعيب والداوية في الفرازة نادية، شعيب والداوية والحالة زاهية، شعيب والداوية في سلسلة نادية، شعيب والداوية يفاجي وعليا. اليوم نجيب لكم قصة جديدة وخبر، مرحبا بكم في دار بو شعيب والداوية، شعيب والداوية في الفرازة نادية، شعيب والداوية والحالة زاهية، شعيب والداوية في سلسلة نادية، شعيب والداوية يفاجئ عليا.